ماذا لا تزالون متحجرين؟ لماذا تقدموا مع العالم؟ نتقدم إلى النار. العالم في الغالب يتقدم إلى النار، فهل نتقدم معهم إلى النار؟ نعوذ بالله من الشيطان وجنده وتزيينه. انظروا ماذا يدور الآن من الرجال والنساء في الاجتماعات، في النوادي، في اللقاءات، في الشاشات التلفزيونية. ماذا يحصل من السفور؟ ماذا يحصل من الاختلاط؟ ماذا يحصل مما يغضب الله ورسوله، مما يجر المجتمع إلى الهاوية السحيقة والعياذ بالله إن لم يتوبوا إلى ربهم.